السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. مراجعة فرنساوي قواعد أولى ثانوي ترم أول على الدرس الثاني الوحدة الثانية. أحمد أحمد تساوي الإيل أو الإل في المفرد أو الأون تاخد فو تاخد إزد على طول ما عدا فوزيت وفوفيت وفوديت. ال فعل أفوار. J'ai, verbe avoir. Nous avons, verbe avoir. Tu as. Elles ont. Ils ont. J'ai, nous avons. Il a. Elles ont. Il a. Nous avons. J'ai. Elles ont. Vous avez. Tu as. J'ai. L'école a. Nous avons. Vous avez. عمرو نهى بتساوي il أو ال، هنا جمع مذكر ils ont. j'ai. لورا بتساوي il أو ال والأون في التصريف tu as. quel âge as-tu. les élèves ont يملكوا بتساوي il أو ال في الجمع. سارة إيمونة بتساوي ال elles ont يملكون super copine. les élèves ont يملك les élèves بتساوي il أو ال برضو ont يملكون. il a. les élèves بتساوي il أو ال ils ont. فيكتوار بيير فيكتوار مؤنث وبير مذكر برضو مش هتفرق معاه في التصريف ont. فريدة إيني on لما يجي شهر يبقى on، في رقم يبقى لو. ton anniversaire c'est quand متى. qui c'est عشان عمرو هنا عاقل. c'est لو عشان كوبان. لما يبقى في دي اي او دي يو او دي لا دي لابس دي اسم ما بين اسمين يبقى لازم قبلها اداه معرفه. age quel âge عشان مذكر. quand اذا quand متى. en quel mois عشان mois مفرد مذكر. quand في اي شهر انت ولدت. هنا anniversaire سي لو عشان كلمة بريمير كلها تبقى أرقام ما عدا بريمير وبريمير. لو 5 قلنا بقى في رقم زائد شهر يبقى لو. تي né quand متى. ton anniversaire c'est quand. je suis né لو زي كنا رقم 41. رنا tu es né رنا مفرد مؤنث خدت اللي فيها اي زيادة تأنيث. vous êtes هاخد اللي فيها زيادة عشان مدام مفرد مؤنث. جام لو موا شهر مايو يقصد بقى شهر واحد بس. جي 16 ans عندي 16 سنة. نو سوم اون كيل موا في أي شهر. دمتم وشكرا. نسألكم الدعاء وسبسكرايب ولايك ولو شير كتر خيرك يعني.